Bir tane. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله تكونوا بألف ألف خير. اليوم رحت على سوق إزميت المركز لحتى أجيب أواعي للعيد. طلعت بهذا الباص، ما شاء الله هذا الباص دبلين باص، هيك شو كبير ما شاء الله. فرحت لجيب أواعي للعيد لأن أنا فضلت كتير بالأسواق ورحت على كذا قرنة وما لقيت شي يناسبني، فسبحان الله رحت لحتى أجيب أواعي العيد. هون ما شاء الله طلعت على الجسر عم قطع على الجنب التاني، هون بيطل الجسر على بحر، طرف بحر وطرف سبحان الله سكة القطار. كتير كان منظر كتير حلو ما شاء الله، عن جد المنظر جدا هيك رائع حلو. شوفوا هون البحر، هي القرنة اسمها السكا بارك يلي قريب من كوجلة، كتير منطقة حلوة. حملت حالي، قالوا لي شو يعني حملت حالي؟ بيقولوا حملت حالي ورحت. فسبحان الله تركت ولادي عند جارتي، مشان هيك قدرت اطلع وإلا ما بقدر اشتري شي معهم، الله يحميهم. ما بعرف فوت على المحلات وقيس وهيك لأن بدهم يكون حدا واقف معي يمسكهم. فتركت ولادي عند جارتي ساعة زمان ورحت. سبحان الله المشوار مع لحالي بياخد معي ساعة ساعتين، المشوار مع الأولاد الله يحميهم يا رب ويحفظهم بياخد تقريبا شي 3 ساعات 4 ساعات، لأن كل شوي بدك تشوفيهم وبدنا هيك شوف شو بهم. ما شاء الله كتير هالسنة دارج اللون الأصفر جدا جدا عن جد. فسبحان الله قعدت شفت كذا شغلة كذا قميص، كتير شفت شغلات. الأسعار إجمالا غالية، تقريبا القميص أيام القميص أكتريتهم مثلا 1500 وطالع القميص. البناطلين الجنز تخيلوا ب1300. هون الأبيض كمان حلو. البناطلين الجنز تقريبا ب1500، في ب900، في ب700، هيك تقريبا أسعارهم. هلا هذا ب1400. الأجواء بالمحلات كتير حلوة. ليكو الأصفر شو دارج جدا. هلا هون الإضاءة، ليكو هذا الفستان ب3000، يعني أكتر من 50 دولار. حبيت كمان هذا القميص فكمان ب2000. هذا الفستان يا جماعة عن جد عن جد، كتير كتير حلو، عن جد خطف قلبي هذا الفستان. بس كمان سعره جدا غالي، 3000 تقريبا. حبيته بس والله ما اشتريته، ما سخيت اشتري لأن أنا بدي شي تمشاية حال، فقلت بدي انزل على سوريا بجيب هيك فستان تقيل فرد مرة. حقه 3200، قريب 75 دولار تقريبا. هون التنانير كتير حبيتهم كمان، ما عم بقدر صور العالم. ليكو هي التنورة ب1200، هيك الأسعار تقريبا. هالسنة كتير الأذواق حلوة، كتير الشغلات حلوة. ليكو بس هون في معرقة كتير لقيت. حبيت كمان هذا القميص، كتير قصة شغلات على الواقع شوفها شي وعلى القياس ما تعجبني، وبالعكس شغلات شوفها ما تعجبني وقت قيسها حبها. ليكو هذا الطقم الأصفر، اشتهيت اللون الأصفر قد ما شفت ألوان أصفر أصفر أصفر، بس بالأخير ما اشتريت أصفر. بصور لكم إن شاء الله شو اشتريت. هون قسم المعرق هذا ولي خيلني، هدول الألوان خيلوني جدا. انطوشت قد ما شفت معرق. هذا عن جد قسم المعرق هيك. هذا وقت وجيت على تركيا هيك كان لبسهم صبايا. فأنا أول مرة اشتريت بالعيد وكنت بدي انزل على سوريا، كنت كلي متجوزة 7 أشهر، كنت عروس. فاشتريت فستان. هون ما شاء الله ليكو البن والقهوة، ريحة البن. فأول عيد نزلت فيه على سوريا كان لسه في إجازات، في المعبر كان مفتوح إنه الواحد ينزل ويطلع، فنزلت كانت الدنيا عيد. أنا مفكرة حالي شارية أواعي جديد. سبحان الله الواحد بيتأثر بالمنطقة اللي عايش فيها، بيصير ذوقه سبحان الله بنفس الأواعي المنطقة اللي عايش فيها. فضحكوا علي، بتذكر وقت الكل إنه هدول الأواعي اللي بدك تعيدي فيهم، أنا استغربوا إنه هيك ليش هيك، شو هالأواعي هدول. سبحان الله نزلنا على الحميدية وقتها بتذكر، واشتريت وقتها أواعي بالفعل عن جد كانوا جدا حلوين. بس هلأ من جديد هالسنتين كتير كتير متحسنة الأواعي. كان إنه للمحجبات كتير قليلة الأواعي الحلوة، هلأ السبور فيه ما شاء الله ريحة الدرع والدرع كتير كتير شهية. فبالنسبة للمحجبات كانت الأواعي كتير صعبة يعني، بس هلأ الحمد لله أحسن، يعني عم نعرف نشتري شوي. هم عاملين افتتاح الجراتيس، ففتت اخذت كم غرض على السريع. كتير صبايا يعني صار شغلات وهيك، بس ما قدرت اصور لكم كل شي يعني. هي كمان البسطة كتير كنت جوعانة، اخذت كمان كرواسانة. المنظر ليكو شو بشهي، عن جد بشهي القلب. ما كان معي وقت اني فوت على مطعم او اتغدى او شي، فاخذت هيك بوتشاي وكرواساناية على السريع على الماشي. هون بنص السوق في هي الأوضة اسمها يعني أوضة رعاية الطفل، اللي مع ولد صغير فيها تفوت ترضع الولد أو تغير له. أوضة هيك مغلقة، كتير فكرة حلوة، كتير كتير حلوة يعني. بالأسواق هي بنص السوق في هي الأوضة، كتير كانت الفكرة حلوة. بالجناين بالمشافي هي خصوصي كل قرنة عامة فيها هي الأوضة يعني، اللي مع ولد صغير ما بتاكل هم. فهلأ اشتريت هذا الطقم، حبيته، قميص وتنورة، حبيته. وكان عندي الخفافة من العيد الصغير والشنطة من العيد الصغير، يعني مشيت حالي فيهم، لقيتهم لسه جداد. هذا الطقم تنورة قالوا لي أنا حبيته أكتر، هذا ب2000، يعني قريب 40 دولار، يعني لقيته عادي، يعني إنه أرخص شي يعني. هون الأسعار غالية. هون احترت ما عم يعطي اللون، صور لكم إياه بفلاش ولا بلا فلاش. المهم يلا سامحوني لجيب جوال كاميرته منيحة أو كاميرا. هون الطقم الثاني جبت بنطلون أسود وهيك قميص طويل لون سماوي، اللون أحلى على الواقع بس الكاميرا ما بعرف ليش هيك عم تعطي الألوان. المهم إن شاء الله بس تدعموني رح أجيب إن شاء الله كاميرا أحسن وتعطي ألوان مثل الواقع يعني. هيك بيكون خلص الفيديو. رجعت لعند رفيقتي، ختمتها بفنجان قهوة من تحت دياتكم، ريحة بتجنن بتجنن بعد هالتعب. وهيك بيكون خلص الفيديو، ولا تنسوا تشتركوا بقناتي وتدعموني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.